دابا تعلمتي كيفاش حسب 1 الى 10. اذا كيفاش تقول 11؟ 11 هي 10 زيد 1 égale 11. اذا كيجمعوا 10 مع 1 هي 11 11. La même chose الا بغيتي تقول 12، هي جمع 10 مع 2 هي 12 12. وزيد وزيد. الا بغيتي تقول 20، 20 هي 2 ديال 10. اذا كيجمعوا 2 مع 10 هي 20 20. 30 هي كيجمعوا 3 مع 10، اذا 30 30. Donc كيفاش تقول 21؟ 21 هي 2 ديال 10 زيد 1 هي 21 21. شتي سهلين. الا مازال ما تعلمتيش كيفاش تحسب من 1 الى 10، رجع هذا الفيديو اللي فيه غنية ديال الدراري الصغار، غادي تعلم دغيا. 1、2、3、4、5、6、7、8、9.